السلام عليكم، راني عاود وليت، ديروا abonner. Donc كنت نسمع واحد الاعلامي، واحد اخر، واحد ما علاباليش منين يخرج لي من ال siège تاع الطوالات، الله يسترنا، واسمه كمال مهدي. القجع ما القجع، القجع ما القجع، والركراكي والكاف، وكيفاش نحاول العقوبة للركراكي. لا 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 لا، هيا نقول لك الطحيحن الشماتة الرخيص، هيا شنو نقول لك. انت النار شعله في دارك، مخلي النار في دارك، رايح تطلع على دار جارك. هاي شنو نقول لك، تهضر هذاك النقش، سمحوا لي خوتي، هضر على هذا المقدس هذا اللي ما حبش يفسخ العقد، قالوا حتى 7 ملايين اورو، ما تهضرش عليه خاطر سيادك اللي يعطيوك المصروف وكتهضر عليه يقطعوا عليك المصروف، فهمت؟ هذه وحده. الزوجه لو كان جيت انا الكاف مثلا، انا موتسيبي، ويجيبوا لي الركراكي ويجيبوا لي هذاك ال joueur تاع l'Afrique، يقولوا لي هذا ضارب مع الركراكي، نوض نضرب هذاك ال joueur بكف نخلونا نطيرها له من النيف، نقولوا عطاي كيما انت تضارب مع مدرب demi-finale Coupe du monde، نقولوا كان ماشي هو شكون يسمع بك انت؟ هذا خرجك للعالميه، رد العالم complet يسمع ب l'Afrique، جاي انت الموسخ تضارب مع واحد entraîneur عنده demi-finale Coupe du monde، هيا dégage مدى الحياة، ما تزيدش تلعب. نقولوا ركراكي ولدي روح تخدم، راهم عاقبوها صاحبي. والقانون كي يصدر حكم عندهم الحق الطعن، يعيطوا له الطعن بالنقض، يدير كما نقولوا يدير cassation. الركراكي عاقبوه باربعة مباريات، دار cassation، خلوها له واقيلا في مباراة نافذه، مباراة غير نافذه، راهو دار وحده نافذة غير نافذه، c'est bon يدير يخدم. وانت وراي l'intérêt نتاعك كي يعاقبوا الركراكي؟ وراي l'intérêt نتاعك انت؟ علاش وراي l'intérêt؟ ولا مو هكذا الشر يغلي في قلبك. نقول لك حاجه، يقول لكم حاجه، الاعلام تاع الزب، نقول لكم حاجه، نقول لكم حاجه، والله العالي العظيم ما ترفدوا براسكم ما دامكم حاطين مع المغاربه. والله العالي العظيم يا هو ما شوف يبني ويعلي وي avancer، وانتم تقعدوا في الخرا هكذا، تقعدوا في الخرا ويمدوا لكم المصروف ويمشيوكم كي الغنم، يكريو لكم الديار، يعطيو لكم المصروف وتخرجوا تشكموا لسيادكم. هضر على الشيكورك لي موريتانيا، موريتانيا تهدر على الفار، تقول لهم les arbitres تحقرونا في الفار باش تهمز وتلمز القجع. انا كان جيت مدرب تاع الفريق الوطني، قبل ما ندخل مع موريتانيا نهضر مع l'arbitre، نقول له حتى اكسيون تاعنا ما تروح فيها للفار. عيب موريتانيا l'arbitre يوري لك للفار، عيب عيب. تحسروا في كلش الا المقدس تاعكم لازم، خاطر راكم دايرينها كحلة، بصح راهو جاي المخلص. شوف يصرا فيكم النم يا طحاحنا تفكروا.